Bonjour chers élèves, salut chers élèves, هذا le soir فاش كنسجل أنا la vidéo. Donc salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. Je sais que la semaine ou la semaine prochaine غتبداو les évaluations, donc j'ai décidé قررت باش ندير لكم واحد la méthode comment rédiger un texte argumentatif. شنو هما les étapes اللي خصني نتبع، شنو هي الطريقة والمنهجية باش يكون عندي ان تكست argumentatif صحيح وكيحترم المعايير. دونك كوم سوجي اون فا شوازير، نعطيكم واحد السوجي اللي غادي نخدمو عليه، هو اللي كيتحط غالبا كيتحط في الفروض الاولى، اللي هو السوجي ديالنا اللي غادي نختارو نخدمو عليه لا برودكسيون écrite هو كالتالي: certaines personnes aiment rester seules, d'autres au contraire aiment avoir la compagnie. Rédiger un texte argumentatif dans lequel vous développez votre point de vue. Donc le texte كيهضرنا على الوحدانية لا سوليتود، حيت كما كتعرفوا ديما الاستاذ كيحط الفرد اللي عنده علاقه بهذاك لو تيم بواحد لو تيم اللي كاين في هذاك لو شابيتر. دونك لو تيم اللي كاين في لو شابيتر 1 هو لو تيم ديال لا سوليتود. دونك هذا السوجي قالك كاين الناس اللي كيفضلوا يبقاو بوحدهم الوغ كو دوطخ وحدين اخرين بريفير العكس. دونك ام افوار لا كومباني كيبغيو تكون عندهم واحد الرفقه. Rédiger un texte argumentatif dans lequel il faut développer votre point de vue. كتبوا نص حجاجي اللي فيه غادي تعطيو الرأي ديالكم، وبيان سور فاش كنقولوا الرأي ديالنا كنهضروا على لي زارغومون. دونك غادي ندوزو لانتروداكسيون، بعدا غنشوفوا القاعده ولا المنهجيه اللي كنكتبوا بها لانتروداكسيون، المقدمه ديال لو تكست argumentatif اللي خصني نحترم. دونك ديما كناخد سوجي وكنحاول ندير له واحد لا ديفينيسيون ولا واحد لا بريزونطاسيون جينيرال. جامي في الانتروداكسيون ما كنعطيش لو بوين دو في، كنبقى نوتر، كنبقى ايزولي، كنهضر غير في العموميات. دونك حنا غادي ناخدو هاد لو سوجي اللي عندنا ونديرو واحد لا ديفينيسيون، ولا كاع الا ما عرفتوش ديروا لو ديفينيسيون كتاخدو السوجي وكتحاولوا تعاودوه بطريقه اخرى، كتخليو لي ميم فراز نفس الكلمات اللي كتحاولوا تلعبوا به شويه هكا شويه هكا باش تبدلوا له هذيك الصيغه اللي جات في الانتروداكسيون. دونك هيا هذا اللي غنعطيكم المقدمه ديالنا. L'isolement peut se définir comme un éloignement des gens ou de l'entourage. Certains aiment rester isolés alors que d'autres préfèrent être en compagnie. Donc, quel est mon point de vue concernant ce sujet? Bien sûr, on dit هنا point d'interrogation. علاش؟ حيت ضروري التساؤل مهم. غنرجعوا للقاعده، عندي définition ولا بريزونطاسيون ديال لو سوجي. انا هضرت على ليزولمون الوحدانيه ولا الانفراد، ضروري زائد واحد الكيستيون افيزي ارغومونطاتيف، يعني يخص عندها واحد الهدف ولا واحد الرؤيه حجاجيه. دونك كما كتشوفوا هو التعريف اللي درت انا للسوجي، هضرت على العموم ما عطيتش لو بوين دو في ديالي. دونك ليزولمون الانفراد يمكن له يتعرف كم واحد الابتعاد من الناس ولا من المحيط، لونطوراج هو المحيط. كاين بعض الناس كيبغيو يبقاو منفردين ايزولي بوحدهم، يجلسوا بوحدهم، الوغ كو دوطخ بينما اخرين كيفضلوا يكونوا مرافقين ولا مع الناس، كيفضلوا يجلسوا مع الناس، يكونوا ديما مع الجماعه. دونك quel est mon point de vue concernant ce sujet. alors شنو هو الراي ديالي في هذا الموضوع؟ دابا غندوزو لو ديفلوبمون. دابا غندوزو لو ديفلوبمون كيفاش كيكون. مقدمه سالينا منها، دونك قلنا ديفينيسيون زائد التساؤل. في المقدمه غادي ناخدو، دونك ديما في المقدمه كنبدا بهاد لي مو بيرسونيلمون ا مون افي. دونك ماشي كلهم، غير وحده. شخصيا في نظري ارى ان. دونك ليكزومبل اللي غنعطيو في لو ديفلوبمون كالتالي. دونك هنا غنعطيكم ليكزومبل ديال لو ديفلوبمون اللي يمكن لكم ديروه في هاد السوجي. بيرسونيلمون je préfère rester en compagnie avec mon entourage, soit mes amis, mes parents, ma famille, et particulièrement ceux qui sont bons. دابور دونك ضروري نستعمل هاد لي ليان لوجيك. ليان لوجيك باش كنعطي واحد الجماليه للتكست ديالي. دابور باسكو جو ressens heureux, rassuré كنحس بالامان et tranquille avec eux, معاهم. ensuite il m'éloigne de rester seul, كيبعدوني وكيمكنوني باش ما نبقاش بوحدي، ايزولي منفرد، انكيتي مقلق، et silencieux باش ما نبقاش ساكت. en plus بالاضافه il faut bien en plus
بالإضافة إلى هذا il faut bien savoir choisir. خصني نعرف نختار le bon accompagnement الرفقة الجيدة surtout au niveau des amis des camarades de classe. c'est-à-dire خاصة خصني نعرف نختار الرفقة الجيدة اللي غنمشي معاها surtout الأصدقاء ديالي ديال لا كلاس. دونك جينا دابا للخاتمة. الخاتمة ضروري في الخاتمة بعدا شنو كيكون عندنا في الخاتمة ديما شنو كيكون عندنا كنديرو واحد الرأي ديالنا ديما كنجمعو ما بين الرأي المعارض والرأي المؤيد هكا الخاتمة كتكون. دونك هانتوما غتسمعوا غادي تحكموا. دونك ديما كنبدا الخاتمة ديالي بهاد لي مون دو ليزون pour conclure enfin اولا finalement ولا en bref. دونك كنختار وحده من هادو وكنتبعها بلو تكست. دونك ليكزامبل ديال الخاتمة ديالنا ديال هاد السوجي دو لا سوليتود غيكون كالتالي: l'être humain a besoin d'être sociable. الإنسان en général محتاج يكون اجتماعي sociable entouré de la bonne compagnie محاط بالرفقة الجيدة. ولكن parfois on choisit rester isolé. مي بعض المرات كنختاروا نبقاو منفردين ولا بوحدنا ولا مستقلين à cause de plusieurs raisons بسبب مجموعة من الأسباب. ce qu'on peut dire ما يمكننا القول ce qu'on peut dire اللي يمكننا نقولو c'est que chacun a son choix. اللي يمكننا نقولو هو أن كل واحد والاختيار ديالو et chacun fait ce qui le rend à l'aise. كل واحد الاختيار ديالو وكل واحد كيدير داكشي اللي كيريحو. دونك فوالا عطيت الرأي المؤيد يعني parfois كنبغيو نكونوا منعزلين ولكن كاين d'autres personnes اللي كيفضلوا يكونوا محاطين بحبابهم وصحابهم. ولكن انا جمعت بيناتهم بجوج ولكن كل واحد كيبقى الرأي ديالو والاختيار ديالو وكل واحد كيدير الحاجه اللي كتريحو. دونك فوالا كان هذا هو السوجي ديالنا. نتمنى يعجبكم. ما تنساوش تشتركوا وديروا جيم وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. هذه راه طريقه جد جيده الا تبعتوها راه غتجيبوا نقطه زوينه في لا برودكسيون اكريت. بالتوفيق ان شاء الله والى حصه قادمه بحول الله.